يا مساء الورد والياسمين. عايزة أقولك إنك لو عندك مشوار هتطلعي من الصبح وترجعي بالليل وتاخدي الموبايل معاكي تعملي بيه شغل مهم جدا، فهقولك حطي الموبايل في الشاحن من بالليل. طب تصوري معايا لو انت شحنتي الموبايل لحد 30% بس، فهل يعني ممكن الموبايل يصبر معاكي لحد آخر اليوم؟ أكيد طبعا لأ، لأنك ما عملتيش حسابك تشحني على الآخر، وهو ده بالظبط اللي بيحصل معانا. تعالي بقى نعتبر عقلك زي الموبايل بالظبط، علشان يكمل معاكي طول العمر لازم تشحنيه من كل حاجة، واعتبري جسمك كمان زي الموبايل علشان يستحمل معاكي طول هدة اليوم والمذاكرة والعيال وغسيل المواعين. لازم تشحنيه بالعلاج، بالغذاء، بالرياضة، بكل حاجة. وأهم من ده كله لازم تشحني صحيفة أعمالنا، علشان صحيفة الأعمال دي هنتحاسب عليها، علشان لما ندخل القبر نلاقي فيه قراءة قرآن، قيام ليل، صلاة الفرد في فرضه، وكل حاجة، حتى أبسط الكلام، حتى الغيبة والنميمة، حتى الكلام في أعراض الناس. علشان كده لازم نشحن كل حاجة في حياتنا زي ما بنشحن الموبايلات تماما. يلا بينا نبدأ حكايتنا ونقول بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بنت جميلة جدا اسمها منى هانم، عندها 25 سنة، نازلة من عربية نص عمر، وصاحبتها بتقول ايه ده يا منى، انت برضو قابلتي وليد؟ يا بنتي حرام عليكي، هو باباكي مش قالك ان الجوازة دي مرفوضة ومستحيل تتم؟ بقولك ايه، انت كده هتعملي لنفسك مشاكل كتير قوي، ده ابوكي لو عرف هيطربق الدنيا عليكي وعليا. يا بنتي انت ناسية اني ما كنتش لاقيه شغل، وبالعافية لما اشتغلت في شركة ابوكي، وابوكي موصيني اقنعك تبعدي عن وليد عشان خاطري يا منى، عشان خاطري يا حبيبتي. هي اما تحاولي تقنعي ابوكي انك تتجوزي وليد، هي اما تقطعي علاقتك بيه. انت بتقولي ايه يا رحمة؟ ولا كلامك ولا كلام بابا هيأثر فيا، هو وليد ده حب عمري، ده انا بحبه بقالي تقريبا 15 سنة، ودلوقتي بابا يقولي مش هتتجوزيه عشان ايه يعني؟ علشان بابا رجل اعمال وعنده شركة وعنده كل حاجة، ووليد شاب مكافح ملوش حد في الدنيا. حرام عليكم بقى، هي يا رحمة حرام عليكي، انت المفروض تقفي معايا وتقنعي بابا ان انا اتجوز وليد. والله العظيم يا منى، والله العظيم عملت اللي عليا واكتر، لكن والدك رفض جدا، وبقول ان هو ما عملش اي حاجة، الولد بيشتغل يا دوبك موظف، يعني اللي جاي على قد اللي رايح. والدك شايف ان وليد ما عندوش طموح ومش عايز يبقى عنده طموح اصلا. انا يا حبيبتي بقول بدل ما نلعب بالنار وتعندي باباكي، انا بقول تهدي الجو شوية مع والدك وتشوفي شغلك يا انسة اللي متأخر جوه في شركة ابوكي، وتبعدي شوية عن وليد. وبعدين انتوا كنتوا فين؟ ان دلوقتي الساعة 8 الصبح وانت جاية وابوكي بيسألني بيقول لي هي منى كانت بايتة عندك ليه؟ انت عبيطة يا بنت ولا ايه؟ هو انت كنت بايتة فين بالظبط؟ ها؟ هو سألك؟ بص يا رحمة، بصراحة بقى انا قلت لبابا ان انا كنت بايتة عندك ليلة امبارح، لانك يعني من الحمل وكده تعبانة شوية، وقلت له ان جوزك مسافر، بس بصراحة انا كنت. منى انت هبلة، انت كنت بايتة فين يا بنت؟ انطقي، الله يخرب بيتك، اوعي تكوني بايتة عند وليد. ايوه يا رحمة كنت بايتة عند وليد، وبصراحة بقى انا عايزة احط بابا قدام الامر الواقع. يا نهار مش فايت، ده انت كده يا بنتي زفتي الدنيا خالص وعقدت الامور. يا هبلة انت فاكرة ان كده ابوكي ممكن يوافق؟ يا بنتي ده كده ابوكي ممكن يسجنه ويغضب عليك العمر كله. حرام عليكي يا منى، حرام عليكي يا حبيبتي، ضيعتي نفسك وضيعتي مستقبلك وسمعتك وسمعة ابوكي الغلبان. رحمة ارجوكي سيبيني دلوقتي، بقولك ايه، انا هطلع اصبح على بابا وما تنسيش بقى قولي له ان انت مرضيش، يعني تقولي له ان انا تعبت وكنت نايمة وسبتيني نايمة في بيتي. اتصرفي يا رحمة، ايه يا حبيبتي في ايه؟ ده انت صاحبتي الانتيم والسر كله معاكي. يا شيخة الله يخرب بيت هبلك وطيشانك ده،
انا مش عارفه وليد ده عمل لك ايه يا ستي، بتحبيه وبيحبك ما قلناش حاجه، انما زي العيال كده يقول لك تعالي نحط ابوكي قدام الامر الواقع تقولي اوكي. الله يخرب بيتك يا منى، هنعمل ايه دلوقتي؟ انا مش فاهمه. منى بتسيب رحمه، ورحمه شايله الهم اكتر من منى نفسها. منى بتطلع وتصبح على باباها وتقول صباح الخير يا بابا، معلش بقى انا نمت بصراحه متاخر، احسن البت رحمه كانت تعبانه وفضلت جنبها لحد لما نامت، يقوم بقى الكلبه تسيبني نايمه في شقتها لوحدي وتيجي هي الشغل. معلش يا بابا حقك عليا. الحمد لله على السلامه يا حبيبتي. انا مش فاهم اصلا رحمه صاحبتك دي مسطوله ولا ايه؟ انا بقول لها هي منى مش بايته معاكي، تقول لي تفضل تتهته وتتلخبط في الكلام، وانا بصراحه التهتها بتاعتها دي قلقتني. بقول لك ايه يا منى، انت عندك شغل كتير جدا متاخر، وخدي بالك ان الشركه دي مش حاجه هايفه، ولا اصحابك اللي في النادي الهايفين اللي زيك. انت ماسكه هنا ملايين تحت امرك، والموظفين في الشركه بيحترموكي قوي، فيا ريت تحافظي على منظرك ومنظري وتشوفي شغلك. يلا اتفضلي. حاضر يا بابا، تحت امر حضرتك، بعد اذنك. منى بتدخل مكتبها وتتصل بوليد وتقول ايوه يا حبيبي الحمد لله عدت على خير. ما تتصورش البنت رحمه نسيت اقول لها ليله امبارح انها تقول لبابا ان انا بايته معاها، والصبح لما بابا سالها اتلخبطت وتهتهت وكنا هنتكشف، بس الحمد لله ربنا ستر وعدت على خير. منى انا لحد دلوقتي بقولك انا بحبك قوي يا منى وعايزه اتجوزك. بقولك ايه، انا بقول هعمل المستحيل وهاجي لابوكي تاني، بس انا مش عايزه اجيله واتقدم لك في الشركه. المره اللي فاتت والدك طردني قدام كل الموظفين وشكلي بقى وحش قوي. بقولك ايه يا وليد، انا عارفه يا حبيبي ان انت بتحبني وعايز تعمل المستحيل علشاني، انا بس بقولك اصبر عليا شويه، وباذن الله انا هعرف بابا كل حاجه وهقول له ان انا غلطت معاك ولازم اتجوزك زي ما انت قلت لي. انا اسف يا منى والله العظيم ما كان قصدي كده، بس ابوكي هو اللي اضطرنا نعمل كده، وانا مستعد اعمل اي حاجه علشان خاطرك. منى انا قدامك ببقى عيل مراهق مش فاهم اي حاجه، هو عايز افوز بيكي وخلاص. بجد سامحيني يعني ان كنا اتهورنا في الموضوع ده. يا حبيبي انا مسامحاك على كل حاجه، وبعدين لعلمك بقى انا ملكك مهما حصل، وبابا باذن الله هيوافق عليك باي طريقه. صدقني يا وليد بابا لو يعرف انت بتحبني وعايز تسعدني قد ايه هيوافق على طول، هو بس يعني اللي معصلك شويه لانه ملوش غيري في الدنيا. بقولك ايه يا حبيبي، يلا شوف شغلك دلوقتي، وانا كمان عندي شغل متاخر علشان خليل باشا يرضى عننا. خلاص يا حبيبتي خلي بالك من نفسك. بقولك يا منى اياكي حد يعرف اللي حصل ما بيني وبينك، انت فاهمه ولا لا؟ انت برضو يا حبيبتي هتبقي مراتي وانا خايف على سمعتك. بصراحه انا قلت الرحمه علشان بقى يعني بعد كده تبقى تتصرف وتلاقي اي حجه لبابا، وانت عارف ان رحمه دي صاحبتي الانتيم وبير اسراري، يعني مستحيل اامن اي حد على سري اكتر من رحمه. يا نهار ابيض، برضو رحمه انا بصراحه ما كنتش عايزك تعرفيها حاجه، انا عارف ان رحمه محترمه قوي وبنت ناس، بس برضو يا حبيبتي الموضوع ده ما كانش حد لازم يعرفه. خلاص بقى يا وليد اللي حصل حصل. بقولك ايه، يلا يا حبيبي خلص شغلك وانا كمان اخلص شغلي. بيخلص يوم الشغل العادي وبترجع رحمه لبيتها او بيت ابوها اللي هي متجوزه فيه. بتدخل وتقول لمامتها مساء الخير يا ماما، اخبار حضرتك ايه؟ يا رب تكوني احسن النهارده. حمد لله على السلامه يا رحمه يا بنتي حرام عليكي، بطنك قدامك وتعبانه وشايله الهم، مش كنتي تقعدي يا حبيبتي وتريحي نفسك والمحروس جوزك هو اللي يشيل المسؤوليه؟ مش كفايه يا بنتي جوزناكي معانا هنا في الشقه انا وابوكي علشان المحروس قال انه ما ينفعش ياخد شقه ولا يدفع ايجار ولا يجيب تمليك، وكمان مشايلك حمل نفسك وبتشتغلي وتتمرمطي في المواصلات وترجعي هنا كمان تعملي كل شغل البيت وتجهزي له الغدا وهو يرجع من شغله وينام. ده بدل يا بنتي ما يرجع هو من شغله
وينزل يشوف له شغلانة تانية. خلاص بقى يا ماما، اللي هنعيده هنزيده ولا ايه؟ ما حضرتك عارفة ان هاني بيشتغل شغلانة تانية وبدور والله يا ماما على اي شغلانة لكن مش لاقي. يا حبيبتي مفيش حاجة اسمها مش لاقي، اللي بدور بيلاقي. بقولك ايه، المحروس جوزك من ساعة ما جه وهو قافل على نفسه وعمال يتكلم في الموبايل ويضحك. يا حبيبتي فتحي شوية لنفسك، صحتك راحت ووشك بقى اصفر والبيه متمدد على السرير وبيضحك وهزر في التليفون. معلش يا ماما حقك عليا. بقولك ايه، انا هغير هدومي واجهز الغدا بسرعة. لا يا حبيبتي، انا جهزت الغدا، غيري هدومك وخدي دش واغرفي واتغدي انتي والمحروس. بقولك ايه، انا داخله ارتاح شويه جنب ابوكي، بصراحه مش طايقه ابص في وش جوزك. يلا يا حبيبتي عن اذنك. رحمه دخلت اوضتها ولقت هاني قاعد على السرير بيقوم يجري وبيقول الحمد لله على السلامة يا حبيبة قلبي. ايه يا روحي اتأخرتي كده ليه؟ بقولك ايه، هو مش النهاردة كان ميعاد انك تاخدي المكافأة اللي خليل بيه وعدك بيها؟ ها قبضك ولا لا؟ قبضك كام؟ حلك يا هاني، هقول لي يا اخي الاول غيري هدومك وارتاحي من السلم. ايه يا هاني في ايه؟ وبعدين قاعد كده ليه ومتمدد على السرير؟ انت برضو يا هاني ما فكرتش تنزل تدور على شغلانة تانية؟ والله يا حبيبتي دورت طبعا لكن ما لقيتش. هعمل ايه يعني يا رحمة؟ وبعدين مالك بتتكلمي معايا كده؟ هو انت يعني هتذليني علشان بتنزلي تشتغلي؟ عموما يا رحمة كل الستات بتشتغل وبتساعد جوازتها في البيت. ايوه يا حبيبي، بس لما يبقى البيت بيت الست والراجل، انما انا وانت اصلا مش بنساعد في حاجه. امي وابويا هما اللي بيصرفوا على البيت، انا بس بشتغل علشان احوش حق الولاده، وانت بتشتغل علشان بس تشرب سجاير. يبقى اذا انا وانت اصلا مش فاتحين بيت. بقولك ايه يا هاني، انت وعدتني من زمان قوي اننا هنقعد مع امي وابويا فتره صغيره وبعد كده يا حبيبي ندور لنا على شقه ونقعد فيها، صح ولا لا؟ خلاص بقى يا رحمه، كل ده يعني علشان تخنصري المكافاه اللي خليل بيديها لك؟ تشكري يا ستي، مش عايز منك حاجه. لا يا هاني ما قصدتش، وانت عارف ان انا ما اقصدش كده. ولعلمك انا خدت المكافاه وجبت لك هديه كمان، وجبت طلبات للبيت وجبت فاكهه وجبت حاجات كتير قوي. انا ببقى مكسوفه قوي من بابا وماما. هاني انت عارف ان انا بحبك واصريت ووقفت قدام الدنيا كلها ان انا اتجوزك، وانت لما قلت انك مش معاك فلوس لا تجيب شقه ولا نتاجر قلت لك تعالى نقعد مع ماما وبابا، ورغم انهم كانوا رافضين انا دخلت لهم من ناحيه ان انا بنتهم الوحيده، علشان كده لازم افضل اخدمهم طول العمر ومحدش اعترض. عشان خاطري يا حبيبي، عشان خاطري ما تصغرنيش وتصغر نفسك قدام الناس، وخصوصا قدام امي وابويا. خلاص يا رحمه، خلاص يا حبيبتي حقك عليا، هنتغدى وانزل باذن الله هلاقي شغلانه تانية. وواحد صاحبي كان بيقول لي ان في مصنع كبير قوي طالب كول سنتر لاخر الليل، وباذن الله ممكن اشتغل فيه. خلاص يا حبيبي ربنا يعمل لك ما فيه الخير. يلا بقى هغير هدومي واخد شاور واحط لك الغدا. بقول لك ايه، على ما اغير هدومي افتح الشنطه وخد الهديه وجايبه لك شوكولاته كمان. شكرا يا حبيبتي، كل شهر وانت طيبه وكل مكافاه وانت طيبه. ولعلمك انا هاخد برضو 200 جنيه احسن، بصراحه حبيبك مقشفر على الاخر. خلاص يا حبيبي خد اللي انت عايزه. يلا يا حبيبي سلام. هو في مكان تاني وبالتحديد في فيلا كبيرة جدا، بتدخل منى وهي شايلة في ايديها ورد وهدية جميلة قوي، وبتقول لخليل بيه والدها كل سنة وحضرتك طيب يا بابا. ايه ده يا حبيبتي جايبالي ورد؟ ياه وهدية كمان؟ كل سنة وانا طيب بمناسبة ايه يعني؟ مش فاهم. هي يا بابا يا حبيبي هو حضرتك ناسي ولا ايه؟ جايبالك ورد وهدية بمناسبة عيد ميلاد حضرتك. هو حضرتك ناسي ان عيد ميلادك بعد 4 شهور؟ يعني يا دوب نبدأ الاحتفالات. بقى 4 شهور وهتجيبي لي هدية من دلوقتي؟ يا بنتي يا خلبوصة
فكرتيني بأيام زمان لما كنتي تجيبي درجة وحشة مع المستر، تيجي تبوسيني علشان تقوليلي الخبر ده. قولي بقى عايزة مني ايه؟ ولا تكونيش عايزة فلوس زيادة؟ اوعي، ده انت مرتبك قد مرتب نص موظفين الشركة. الله ما عارف انت بتودي الفلوس دي كلها فين. ها، عايزة ايه؟ واتكلمي بسرعة عشان مش فاضي. عندي بالليل عشاء عمل، وجهزي نفسك هتيجي معايا، في واحد كده مهم عايز اعرفك عليه. بقولك ايه يا بابا، ما تسيبك من حوار الشغل ده خالص، خلينا نتكلم في حاجة اهم. اتكلمي يا لمضة، انا مستني. عايزة ايه؟ بصراحة يا بابا كنت عايزة اقول لحضرتك يعني نفتح موضوع وليد. تاني يا منى؟ تاني موضوع وليد؟ يا بنتي حرام عليكي، الناس بتطلع لفوق، الناس بتتجوز جوازات معينة وجوازات كويسة عشان ترتقي بنفسها، وانت عايزة تتجوزي لي حتة موظف كان مرمي عندي في الارشيف وطردته طردة الكلاب. بقولك ايه يا منى يا حبيبتي، انت بنتي الوحيدة، يعني انت الوريثة لكل شركات خليل باشا. حرام عليكي يا بنتي، حرام عليكي تعملي كده، وبعدين الولد ده اكيد طمعان فيكي. منى يا حبيبتي انت لسه صغيرة ما تعرفيش مصلحتك فين، علشان كده انا مسامحك يا ستي. واعملي حسابك الليلة دي ابراهيم بيه الاسيوطي صديقي ورجل أعمال كبير جدا، كان فاتح في أمريكا شركات ياما ولسه راجع جديد. ولعلمك هو مش راجل عجوز ولا حاجة، ده يدوب أكبر منك ب7 سنين، يعني شاب متفتح جدا وقدر يعمل شركة وسمعة وصيت أكتر بكتير قوي من ناس في سنه. هو ده الشاب اللي أنا بحلم إنك تتجوزيه، هو ده الشاب يا بنتي اللي أنا آمن على مالي وش بنتي في إيده. انما وليد ده ايه يا بنتي؟ ده حتة موظف حتى مش عارف يشوف شغلانة تانية. يا حبيبتي صدقيني انا عارف عقلكوا، انتوا لسه عيال، زيك زي رحمة صاحبتك اللي كانت بتحب واحد واجبرت ابوها وامها انه يتجوزها في شقتهم. لعلمك ده يا حبيبتي مش راجل، هو محبش يعمل اي حاجة، هو خدها كده جوازة بالساهل. لعلمك هاني جوز رحمة ده استغلالي جدا، وانتوا مش واخدين بالكوا ولا رحمة حاسة بنفسها. ده حتى البنت مش قادرة تجر رجليها، وهو حتى متمدد طول النهار في البيت. لعلمك والد رحمة انت عارفة انه من اعز اصدقائي ودايما يشتكي منه. يا بنت انا مش عايزك تخيبي خيبتها، صدقيني رحمة صاحبتك خسرت كل حاجة وخسرت مستقبلها، هتفضل طول عمرها تجري زي الطور في الساقية مع راجل انتكالي رامي حموله عليها. مش عايزك تبقي كده يا منى، وانتي بقى مشكلتك اكبر، انتي مليونيرة، يعني اللي هيتجوزك يا بنتي هيبقى عارف انه هيعيش هو وولاده وولاد ولاده مستريح طول العمر. يبقى لازم تكوني عارفة ومتأكدة انه غني وعينه مليانة عشان ما يطمعش فيك يا بنتي. لا يا بابا لا، اسمح لي، يعني انا اسفه، حضرتك غلطان، هاني جوز رحمه بحبها جدا، هو بس ظروفه ما كانتش كويسه، وبعدين هو اكيد هيشتغل واكيد هيجيب لها شقه وينقلوا فيها، هو وعدها بكده واكيد مش هيخلف وعده. ده اولا. ووليد انا عارفه ان فعلا وليد ممكن يبقى كسول شويه، لكن اللي انا متاكده منه ان وليد والله العظيم يا بابا بحبني جدا، بحبني قوي كمان، وعمره ما فكر في الفلوس ولا في فرق المستويات بينا. هو بس يعني حظه وحش حبتين. انا بقول يا بابا لو حضرتك تديله فرصه يشتغل معانا في الشركه شغلانه كويسه، ويعني ممكن حضرتك تسلفه مبلغ يبدا بيه حياته. لا يا منى مش هعمل كده، مش هشتري لك زوج يا حبيبتي، اللي عايزك يوصل لك بمجهوده، وغير كده لا. لا يا منى، والموضوع ده مقفول، واعملي حسابك الليله هنتعشى مع ابراهيم الاسيوطي. على فكره هو عارف ان انا عندي بنت على وش جواز، وانا بصراحه عايزه اجوزك ليه، ده اخر كلام ومفيش كلام بعده. يلا بعد اذنك وجهزي نفسك، الساعه 9 عندنا عشاء عمل. وتاني يوم في الشركة منى بتشتغل بكل همة ونشاط علشان باباها يرضى عنها، ورحمة كمان مع انها تعبانة جدا من الحمل الا انها بتصحى بدري وتنزل الشغل. ومنى بتقول لرحمة
بقولك ايه يا بنتي يا رحمة، بصراحة وليد كلمني وقال انه جاي عايز ياخدني كده نفطر سوا. انا عايزة ازوغ شوية من بابا يا رحمة، ممكن تغطي عليا وتقولي لبابا ان رحت اي مكان، يعني اجيب لك دواء، اجيب لك فطار، اجيب لك اي حاجة. بقولك ايه يا منى، حواراتك كترت، انا خايفة عليكي يا بنتي، حرام عليكي، مش قادرة انتي وسواليد تخفوا من مقابلاتكم شوية؟ عموما شوفيني عايزة اعمل ايه وانا اعمله. يا حبيبتي يا رحمة، ربنا يخليكي ليا وتكبري كده في الشركة وتبقي مديرة السكرتيرات وتخلفي لنا بنوتة زي القمر وتسميها منى، او تخلفي ولد وتسميه وليد. عشان افضل في مشاكلكم طول العمر. بقولك ايه، اخلصي يلا، خلصي اللي معاكي عشان لما ابوكي يسأل عنك اقول له انك خلصتي شغلك ونزلتي تجيبي لي اي حاجة. يلا يا اختي. بقولك ايه الاول يا رحومة، بعد اذنك كده هتصل بوليد عشان استعجله، مش عارفة اتأخر ليه، هو كان قايل لي انه هيجي الساعة 10 ودلوقتي الساعة داخلة على 11 الا ربع ومش عارفة اتأخر ليه. منى بتمسك تليفونها وتتصل على وليد للمرة 20، لكن للأسف وليد ما بيردش. منى بتفضل تتصل كتير، وأخيرا التليفون بيتفتح، هو واحد بيقول ألو، السلام عليكم، بعد إذنك يا فندم، صاحب الموبايل ده عمل حادثة وللأسف الإسعاف شالته وودوه على المستشفى وحالته خطرة جدا. إيه انت بتقول ايه؟ حادثه فين وفين المستشفى دي؟ ارجوك ابعت لي العنوان بسرعه ارجوك. حاضر يا فندم، ثواني وهبعت لحضرتك العنوان. منى بتنزل تجري من الشركه ورحمه كمان بتنزل وراها ويروحوا على المستشفى يطمنوا على وليد، لكن للاسف الدكتور بيخرج وبيقول اصعب خبر ممكن اي حد يسمعه. الدكتور بيقول للاسف يا جماعه احنا عملنا اللي علينا، لكن ربنا اخد امانته، البقاء لله. منى بتصرخ وتقع على الارض، رحمه بتحاول تسندها وفوقوها، رحمه بتحاول تاخد موبايل وليد وتتصل على اي حد من اصحابه ومن اهله، لان وليد مالوش حد في الدنيا. وبالفعل صحابه في الشغل بيجوا يستلموه وبتتم مراسم العزاء، اما منى بتفضل في المستشفى، والدها بيروح لها على طول ويقعد جنبها. أرجوك يا عمي، أرجوك اعمل أي حاجة، أرجوك يا عمي، حضرتك عارف منى كانت بتحب وليد الله يرحمه قد إيه، أرجوك بلاش تقسى عليها، هو خلاص راح للي خلقه. أظن إحنا دلوقتي لازم نقف جنب منى وكلنا نتكاتف مع بعض عشان تطلع من المحنة دي. خلاص يا بنتي ما تقلقيش يا رحمة، هو أنا يعني ليا حد في الدنيا غير منى؟ وليد الله يرحمه صحيح يعني أنا رفضته، لكن ملوش ذنب في أي حاجة دلوقتي. المهم إن احنا دلوقتي نترحم على الولد ونحافظ على صحة منى. أرجوك يا رحمة يا بنتي، انت في أجازة مفتوحة وتيجي تقعدي معانا في الفيلا كل يوم، يعني بعد ما تستأذني من جوزك ومامتك علشان تخلي بالك من منى، انت عارفة إنها بتحبك وبتعتبرك أكتر من أختها. حاضر يا عمو، أرجوك ما تخافش عليها، منى في عينيا، يلا بينا. ومنى بترجع البيت وهي شايلة حزن الدنيا كلها جوه قلبها، شايلة الحزن على حبيبها والإنسان الوحيد اللي رسمت إنها تكمل حياتها معاه. بتمر الأيام ومنى في حالة نفسية وحشة جدا، رحمة مش بتسيبها، وهاني كمان بيروح ويجي عليهم. هاني كان عارف كويس قوي العلاقة الكويسة جدا والجامدة ما بين منى ورحمة. هو في يوم من الأيام منى استعادت نشاطها وحاولت تقف على رجليها وتخرج مع رحمة وهاني يتغدوا برا. منى بتقول والله يا رحمة ما عارفة أقولك انتي وهاني متشكرة قوي على وقفتكم معايا، ما تتصوروش أنا من غيركم كان ممكن يحصل لي ايه. أنا خلاص أصلا ما بقاش ليا نفسي للحياة كلها، معقول هعيش لوحدي أعمل ايه؟ بعد وليد الدنيا سودت في وشي. لا يا منى، لازم تكوني أقوى من كده، وليد كان بيحبك وبيحب الحياة، وانت عشان بتحبيه لازم تقاومي وتكملي انت حياتك لحد ما تتقابلوا بإذن الله في الجنة. وبعدين انت لسه صغيرة والحياة قدامك وشغلك كمان متعطل. انت ما تعرفيش رحمة بتتكلم وتقول ان والدك بقى مقصر جدا في شغل الشركة،
من خوف وقلقه عليكي، وبعدين انت سيدة اعمال لسه طالعة للحياة جديد، يعني لازم تقفي على رجليكي في اسرع وقت. حاضر يا هاني، متشكرة قوي، متشكرة قوي انك خليت رحمة طول الوقت ده معايا، متشكرة ليك وربنا يقومها لك بالسلامة وتشيل ابنك بين ايديك بإذن الله. بقول لكم ايه، ممكن بقى دلوقتي تروحوني؟ مش عارفة كده، انا حاسة اني دايخة. لا يا بنتي، دايخة ايه دلوقتي؟ هو الغدا لسه نزل، ده هاني اول مرة من يوم ما عرفته يعزمني على الغدا، وعزمني مخصوص عشان خاطرك، وبصراحة يا هاني خايفة انك تدبسني في الفاتورة. دلوقتي يا حبيبتي حالا الغدا هينزل نتغدى ونبقى نروح. لا معلش يا رحمة، انا بجد حاسة اني دايخة قوي وتعبانة، انا حتى مش طايقة ريحة المشويات دي. بقولك ايه يا رحمة، عشان خاطري روحيني. رحمة دار في دماغها حاجة معينة وغطت على كلام منى وخدتها وروحوا. منى يا حبيبتي بقولك ايه، خلي بالك من صحتك، ايه حوار دايخة ومش طايقة ريحة الاكل ده؟ بقولك ايه، انت كويسة؟ في حاجة كده متغيرة عندك ولا حاجة؟ لا انت تقصدي ايه يا رحمة؟ مفيش حاجة، انا كويسة جدا، انا بس دايخة حبتين. يلا روحي مع جوزك وانا هطلع الفيلا. رحمة وهاني سابوا منى في الشارع قدام الفيلا بتاعتها وروحوا، لكن منى ما كانتش برضو مرتاحة، وحاجة كده جت في بالها، علشان كده كلمت الصيدلية وطلبت منها اختبار حمل. هو بعد أكتر من 4 ساعات منى بتتصل برحمة وتقول: رحمة الحقيني يا رحمة، أنا في مصيبة، أنا لقيت نفسي حامل. يا خبر أبيض يا منى، ده بقى اللي أنا كنت خايفة منه. هو لعلمك أنا شاكة فيه من ساعة ما شفتك النهاردة. هتعملي إيه؟ وليد الله يرحمه راح، يعني دلوقتي فضحتك هتبقى بجلاجل. يا حبيبتي يا منى، ده أبوكي ممكن يروح فيها لو عارف اللي حصل. رحمة أنا الدنيا بتلف بيا، مش عارفة أعمل إيه، مش عارفة. بقولك إيه يا منى، النصيحة اللي أقدر أقدمها لك دلوقتي إنك ما تنزليش من بيتك الفترة دي كلها، أحسن تتعبي وتدوخي وتقعي وحد يجيب لك دكتور ونكتشف المصيبة دي. خليكي بس انت زي ما انت في البيت وهنفكر وبإذن الله هنلاقي حل. منى فضلت تفكر طول الليل، وطبعا محدش عارف الكلام ده كله، علشان كده رحمة كانت كل شوية تتصل بيها، ومنى علشان محدش ياخد باله كانت بتضطر انها تاخد التليفون وتطلع في البلكونة او يبعتوا لبعض فويسات بصوت واطي جدا علشان هاني ولا مامة رحمة وباباها يعرفوا اللي حصل. ورحمة قالت: ايوه يا منى، بقولك ايه، انا ببعتلك الفويس دي دلوقتي علشان اطمنك. انا لقيت دكتورة كانت صاحبتي من زمان، هي وافقت لما عرفت ظروفك ولما عرفت ان والد الطفل راح الله يرحمه، ووافقت انها تكشف عليكي وتنزل البيبي. بقولك ايه، هروح انا وانتي بكرة باذن الله ليها، ابعتيلي فويسات باللي انتي عايزة تقوليه وانا هبقى امسح الفويسات اول باول. انا شاكة ان هاني واخد باله اني باخد التليفون وادخل اتكلم في البلكونة، وانا خايفاه يشك فيا ولا يفهم حاجة غلط. ماشي يا حبيبتي، ابعتيلي اللي انتي عايزة تقوليه وانا محدش في الدنيا هيشوف الفويسات دي، واعملي حسابك بكرة بالليل بإذن الله هنروح للدكتورة. منى سمعت التسجيل بتاع رحمة وبعتت لها تسجيل زيه، وللأسف رحمة كانت تعبانة من الحمل ونسيت أصلا تمسح التسجيلات دي. وتاني يوم راحوا مع بعض للدكتورة، والدكتورة قالت: على فكرة يا أنسة منى، أنا مستحيل أعمل حاجة زي دي، لكن علشان مدام رحمة ست كويسة جدا وأنا عارفة سمعتها كويس قوي، وحكيت لي كمان إن الأستاذ وليد الله يرحمه كان عايز يعمل المستحيل عشان يتجوزك، لكن طبعا اللي انتوا عملتوه ده مش مبرر أبدا، ده تصرف عيال ومراهقة وطايشة كمان. وأنا بصراحة قلت خلاص أنا وافقت علشان فضحتك وفضيحة والدك، وأظن يعني مش عايزين نقطع في اللي راح أكتر من كده. خدي شريط الحبوب ده، هتاخدي منه كل حباية وبإذن الله الأمور هتبقى على ما يرام. وخلي بالك مش عايزة حد يشوفك لأنه هيعملك شوية مغص، ولو حد شافك وانت بتتألمي ممكن يجيب لك دكتور
ويكتشف انك بتسقطيه، علشان كده يا ريت تقعدي في مكان لوحدك يومين 3. حاضر يا دكتورة، ما تخافيش، انا هعمل المستحيل عشان محدش ياخد باله. متشكرة قوي يا دكتورة، ربنا يسترك بإذن الله. وخرجت منى مع رحمة بعد ما أخدوا الدواء اللي الدكتورة قالت عليه، وبالفعل بعد كام يوم منى سقطت الجنين وحاولت ترجع لحياتها الطبيعية تاني. وأول حاجة عملتها إنها راحت تعمل عمرة وتستغفر ربنا عن كل اللي حصل. مرت الأيام ورحمة ولدت، وكانت تعبانة جدا. ولدت بنوتة زي القمر، وطبعا كان هاني طول الليل والنهار قاعد جنبها. لكن هاني في يوم كان بيقلب في موبايل رحمة، وبالصدفة شاف التسجيلات ما بين مراته وما بين منى صاحبتها. مرت الأيام ومحدش حس بأي حاجة. وفي يوم منى كانت في الشركة فرحانة قوي، دخلت الشركة وهي بتقول لوالدها: بقولك ايه يا خليل بيه، انا ليا مكافأة كبيرة جدا جدا جدا. انا كسبت اول صفقة في حياتي، ودخلت لك الشركة مبلغ لا يمكن حد يتخيله. علشان كده انا وكل صف العمل بتاعي عايزين مكافأة. الحمد لله على سلامتك يا حبيبتي، انا ما شفتش الابتسامة دي على وشك من زمان قوي. ويا ستي ليكي اللي انت عايزاه، هديك المكافأة اللي انت عايزاها، وكل الجروب بتاعك كمان. اهم حاجة انا عايز النشاط والابتسامة الحلوة دي على وشك طول العمر. حاضر يا خليل بيه، تحت امرك. بقولك ايه، هروح مكتبي دلوقتي لاني سامعة التليفون عمال يرن بقاله اكتر من 2 ساعة. يلا يا بابا، بعد اذنك. منى بتدخل مكتبها وتمسك التليفون، بتلاقي عليه اتصال من حد غريب. بتقول: الو، السلام عليكم، مين حضرتك؟ ايوه يا انسة منى، ولا تحب اقولك يا مدام منى؟ ما انا عارف كل اللي حصل مع وليد الله يرحمه، وعارف الحوار كله، وعارف كمان العيل اللي انت نزلتيه علشان تداري على فضيحتك وفضيحة ابوكي. بقولك ايه، كل المكالمات بتاعتك والحوارات وحتى روشتة الدكتورة معايا يا حلوة. انا عايز منك 2 مليون جنيه. حكم انا عارف ان انت عملتي صفقة كبيرة قوي لابوكي يا شيخة، حرام عليكم، يعني بتزودي فلوس ابوكي فلوس فوق فلوسه، واحنا غلابة، عشان كده لازم ينوبنا من الحب جانب. هديكي عنوان تروحي فيه بعربيتك الحلوة وتسيبي لي شنطة فيها 2 مليون جنيه. يا كده يا اما اقسم بالله هبعت كل الرسائل اللي ما بينك وما بين رحمة صاحبتك لابوكي. ومش بس هبعتها لابوكي، ده انا كمان هبعتها لابراهيم بيه الاسيوطي اللي ابوكي عايز يجوزك ليه ويلبسه الليلة، وهو اللي حاسب على المشاريب. فاهمة ولا لا؟ إيه انت مين وجبت التسجيلات دي ازاي؟ انت مجنون ولا ايه؟ مفيش حاجة من اللي انت بتقولها دي حصلت. ولو انت راجل بقى ومحترم قول لي جبت الحاجات دي منين، ومين اللي حكى لك الحكاية دي؟ بقولك ايه يا مدام منى، الكلام ده كله صحيح، وانت عارفة كويس قوي انك عملتي كده ونزلت عيل جبتيه في الحرام من وليد الله يرحمه عشيقك، اللي عملتي معاه كده علشان ابوكي رفض انك تتجوزيه. اللي عندي قلته يا حلوة، ومش هتكلم تاني. يلا سلام، هبعتلك دلوقتي حالا العنوان. عايز 2 مليون جنيه في شنطة قبل الليل ما يليل. منى قعدت من صدمتها مصدومة من اللي سمعته. معقول رحمة تكون ادت السكرينات دي لحد يهددها بيها؟ معقول رحمة صاحبتها واللي واكلين مع بعض عيش وملح معقول تخونها؟ منى اتصلت على رحمة وحكت لها كل اللي سمعته. رحمة من صدمتها قالت: انتي بتقولي ايه يا منى؟ هو انا مستحيل طبعا اعمل كده، انا مش فاكرة فعلا كنت مسحت السكرينات دي ولا لا. انا مش فاكرة اني مسحتها، اصلا انا بعدها كم يوم تعبت ودخلت المستشفى وولدت. والله العظيم يا منى عمري ما عملت كده، وعمري ما خنتك، وعمري كمان ما طلعت سرك لحد. ده انا فرحانة وسعيدة ان ربنا تاب عليكي وخلصك من الفضيحة. يقوم اروح انا افضحك؟
لا يا منى يا حبيبتي، والله ما انا اللي عملت كده. امال مين يا رحمه اللي عمل؟ ده عارف كل حاجه وواخد سكرينات وتسجيلات من تليفونك وبعتها لي، يعني معنى كده انه اقرب حد ليكي. ايه؟ سكرينات وتسجيلات من موبايلي انا؟ استني يا منى، خلينا نفكر بالعقل. بقولك ايه، سيبيني دلوقتي وانا هعرف لك الموضوع كله من طقطق لسلام عليكم. رحمة فضلت تفكر مع نفسها وقررت انها تراقب التليفون بتاعها، وسابت التليفون بتاعها في الاماكن العادية اللي دايما ترميه فيها، وراقبت كل اللي في البيت، ابوها وامها وجوزها، الكل متهم بلا استثناء. ولازم رحمة تأدي رسالتها قصاد صاحبتها وتعرف مين اللي فتش السر ومين اللي عمل كده. وللأسف بعد يومين مراقبة من رحمة للبيت كله، شافت اللي ما كانتش تتخيل انها تشوفه. انت يا هاني، انت اللي بتعمل كده في صاحبتي؟ انت ايه اللي بتعمله ده؟ انت بتنقل المكالمة بيني وبين صاحبتي على تليفونك؟ انت عامل لي تجسس على تليفوني يا هاني، حرام عليك، ده انت مخلف بنت يعني ولية، هو بكرة يجي اللي يفضحها زي ما انت فضحت منى صاحبتي. يا حبيبتي ومين قالك انها هفضحها؟ انت مالك مكبرة الموضوع كده يا رحمة؟ مش شايفة يا حبيبتي الفرق اللي بينك وبين منى صاحبتك؟ شفتي هي عايشة في فيلا وانت قاعدة مع ابوكي وامك وزلنا على حتة الأوضة اللي هم مقعديننا فيها؟ مش شايفة انك بتتشعبطي في الأتوبيسات رايح جاي وهي راكبة عربية آخر موديل تمنها 2 مليون جنيه؟ مش شايفة يا حبيبتي إنها فرطت في شرفها لواحد بتحبه ومش هين عليها تفرط في 2 مليون جنيه ليكي تجيبي شقة؟ بقولك إيه، منى دي مش صاحبة ومش تستحق الستر، عشان كده أنا هاخد منها 2 مليون جنيه وأعيش أنا وإنتي يا حبيبتي، صح؟ يعني ما عملتش حاجة حرام، كل واحد بيستغل اللي هو عارفه، وانت ياما وقفتي معاها، كان مفروض واقل واجب انها تعوضك عن تعبك ومجهودك معاها، انما هي عماله تكبر ويبقى اسمها سيده اعمال، وانت حيالله حته سكرتيره تحت ايد الست سيده الاعمال، صح يا حبيبتي؟ هاني طلقني يا هاني، واعمل حسابك ان اللي انت بتهدد بيه صاحبتي انا عندي اللي هددك بيه. انت ناسي ان انت ماضي لابويا قايمه تمنها 1 مليون جنيه لانك لا جبت فرش ولا دفعت مهر ولا جبت لي شبكه؟ انت ماضي لابويا كمان شيك على بياض، صح؟ استغليت حبي ليك وقعدت في شقتي من غير ما تغرب في جوازتي مليم واحد، لكن انا اللي غلطانه وابو منى كان عنده حق. انا رخصت نفسي ليك وقلت بحبني، وابويا رخصني على الاخر واداك ليا، اللهم لك الحمد ان ابويا مضاك على شيك على بياض علشان لحظه زي دي، لكن انا بقى دلوقتي هستغله ضدك. وهي كمان غلطت وابوها كان عنده حق، وليد ما كانش يستحقها وما يستحقش انها تديله شرفها هديه، حتى لو وليد كانت نيته كويسه وكان ناوي يتجوزها، لكنه للاسف ما عملش حساب القدر وانه ممكن يروح في لحظه واحده، ولا هو عمل حساب كده ولا هي عملت حساب كده، ما عملوش حساب انهم اغضبوا ربنا، علشان كده ربنا كان يقدر يفضح سترهم. وانا ما عملتش حساب ان الراجل الجد ما يقبلش انه يتجوز جوازه ببلاش. انا ومنى غلطنا وابوها كان عنده حق ولازم ندفع الثمن. السكرينات والتسجيلات اللي معاك ضد منى قصاد طلاقي منك وقصاد الشيك اللي انت ماضيه على نفسك على بياض وقايمه المنقولات اللي انت ماضيها لابويا، وانا وهي للاسف نعيش واحده مطلقه وواحده محرومه من الجواز طول عمرها لانها نزلت البحر قبل اوانه. فاهم ولا لا؟ هو دي رساله لكل بنت ولكل ست، اوعي ترخصي نفسك، اوعي تقولي ده بيحبني وهعمل المستحيل علشانه وهقعده في بيت ابويا ببلاش، وانت يا ابوها اوعى تفرط في بنتك ببلاش، اوعى تقول انا بشتري راجل، لا، الراجل بعد ما ياخد اللي هو عايزه ويشبع بيتقلب 180 درجة. ولا ايه رأيكم يا جماعة؟ انا هاخد تهديدات صاحبتي قصاد حريتي من هاني
عايزة الكل يقول نصيحة للبنات وقول رأيه في الحكاية.